أنا لازم أرُد على الroom اللي كانت مفتوحة النسوية المحترمة، اللي اتشتمت فيها، وما فيش واحدة من النسويات الجامدين فشخ قررت إن هي توقّف السفاهة والتفاهة والحقارة اللي كانت بتتقال، وشايفين إن ده عادي. لأ، ما حدش ليه وصاية عليّا، أنا مجرد بس ما اتذكر إن أنا احتمال أفتح room، وغالبًا هافتح room فيها كريم، الوصاية ما شاء بسم الله ما شاء الله والمزايدة، يعني أنا ما شُفتش بصراحة يعني بجد بجاحة أكتر من كده، المزايدة الأخلاقية دي ما شُفتش فيها بجاحة أكتر من كده بصراحة. بنتكلم بنقعد نتخانق للصبح وبنقول المرجعية الأخلاقية ومش عارف إيه، لأ دي مزايدة أخلاقية. لا يا فندم، ما حدش ليه وصاية عليّا إطلاقًا. وعلى فكرة أنا يعني أنا شكلي كده على وشك أخسر ناس بسبب ده. أنا مش لازم أمشي على مسطرة كل واحد بالطريقة اللي هو عايزها إطلاقًا، ومش هاعمل كده. شاذة النهارده شتمتني في room، اتكلمت عني بأوسخ الكلام، وفعلًا في فروق بيننا فعلًا اجتماعية وثقافية كبيرة جدًا يعني، مش هنقارن ممرضة بدكتورة. ف فحقيقي فعلًا أنا مش يعني مش يعني أنا متفقة معاها جدًا إن فعلًا في فروق بيننا، وإن إحنا في الحياة الواقعية إحنا فعلًا عمرنا ما هنتقابل، لإن أنا باختار الناس اللي موجودين يعني، مش باحط إيدي في الزبالة باطلّع ناس. فأستاذة شذا المشاكل النفسية اللي عندها تحلّها هي بقى مع نفسها، يتاخد منها الموبايل وتتعالج، وبعد كده تتعامل مع البني آدمين. جو إن أنا عشان خاطر أبيّن حاجة فلازم أمشي على مسطرة حد، لأ مش هيحصل. أنا موقفي واضح وأنا حُرّة. الوصاية والمزايدة الأخلاقية دي أنا مش هاقبلها من أي حد حتى لو صحابي، مش هاقبلها إطلاقًا. موضوع إن أنا لازم أكون في صف عن صف، أنا مش هاقبلها. أنا موقفي كان واضح من الأول، من أول ما سمعت التسجيل، وأبو بكر عارف وقال لشادة ده. واتكلمت أنا وشادة في private room قبل ما نفتح، وقُلت لها: "يا شادة تعالي هنقعد مع بعض واطلعي وأنتِ أصلًا" يعني حتى لمّا قُلت لكريم إن شادة مش موافقة على الوساخة اللي بتحصل في الرومات اللي بتتفتح، قال لي فورًا، يعني هي مجرد ما توضّح ده هي فوق دماغي. أنا باعتذر لشادة بشكل شخصي جدًا على أي أذى حصل لها. أنا عن نفسي عمري ما هاقول إن الكلام ده هيبقى ليه أي مبرر إطلاقًا. ولمّا هي اتكلمت وقُلت لها تعالي في الroom وقالت لأ أنا مش هاقعد على panel معاه، بس هو لو عايز يبقى ييجي الroom بتاعتي. فقُلت لها: "ما هو أنا هافتح room وأنا اللي هابقى فاتحاها، مش هتبقى الroom بتاعته. واطلعي أنتِ الأول، وهو مش هيطلع غير لمّا أنتِ تخلّصي كلامِك وتوضّحي كلامِك." فعشان خاطر نقعد نقول عايزينّي أعرّس كده بالعافية عشان خاطر أبقى ماشية على الأخلاقيات بتاعة ناس معيّنة، فلأ أنا آسفة جدًا يا جماعة، ما حدش ليه وصاية عليّا أساسًا يعني. أنا بتتكلموا عن الشتايم وقلة الأدب، أنا كنت باتشتم في rooms فيها ناس وستات وبيعملوا لنفسهم نسوات وصحابي وما حدش بيرد. فلو عايزين بقى نتكلم عن الوساخة وقلة الأدب، إحنا هنعدِّد يعني بسم الله ما شاء الله حدِّث ولا حرج. أنا اتشتمت من واحد وقال لي كفاية شرمطة في room فيها 70 واحد، وصحابي نفسهم سمعوا ده وشافوه عادي، وعادي بيتعاملوا مع نفس الشخص. فلو هنزايد على بعض، إحنا فعلًا مش هنعرف بعض تاني. لمّا هنقعد نكيل بمكيالين في مواقف ومواقف، لأ أنا آسفة يا جماعة أنتم enjoy في ده، أنا مش هاعمل ده. أنا قُلت موقفي واضح من الأول، مش لازم أقعد بين كل جملة وجملة أقول إن اللي حصل، وده أنا قُلته، اللي حصل مش ما ينفعش. اللي حصل وده أنا قُلته حتى لكريم، قُلت له مهما يعني حتى لو هي قاصدة الفوطة وقاصدة الوساخة بتاعة الصورة وقاصداك، أنا ضد رَد الفعل ده. لإن دي كانت إهانة، لإن ده لأ، أنا يعني إيه حد يقول لي مش هاقعدِك على حجر. أنا قُلت ده، أنا موقفي كان واضح. لكن إن أنا أفتح room أجيب فيها اللي أنا عاوزاه عشان خاطر هو يوضّح موقفه لناس كتير، مش عشان خاطر يبرره، م لأ، ما حدش ليه سُلطة عليّا، ما حدش ليه سُلطة عليّا يحاكمني أساسًا. أنا النهارده في الrooms بتاعة النسويات الجُمال جدًا،
مجرد ما بس ما اتقال اني هفتح روم، كميه المسجات اللي جات لي: بلاش تفتحي روم، ارجوكي ما تفتحيش روم عشان ما تعديش النسويات. لا يا فندم، عادي نسويات ايه يعني؟ هم مين اصلا عشان اعديهم؟ ما اعديهم عادي. انا مش فاهمه يعني ايه الاستحقاقيه والوصايه الوسخه دي. انا يعني مش قادره افهم بصراحه. يعني انتوا بتفرضوا، انتوا بتتضايقوا من الفرض والوصايه وعمالين تصيحوا على المجتمع الذكوري، وانتوا بتعملوا زيهم بالظبط. ممكن حد بس يقول لي ايه الاختلاف؟ مفيش اي اختلاف بصراحه. بتشتم من واحده بتقول على نفسها نسويه، باوسخ الكلام بتقولوا عليا، وهي واحده كذابه. زعلانه ان انا شهدت شهاده حق وقلت انها واحده كذابه، وهي عارفه انها كذابه، والنسويات اللي هي قاعده في وسطهم اصلا قالوا انها كذابه. لكن لما يطلعوا بعدها واحده من النسويات تيجي تكلمني تقول معلش اصلها عندها مشكله نفسيه ومش خلاص تتعالج، يتاخد منها الموبايل وتتعالج. احنا مال ميتين ابونا اصلا؟ هو احنا هنقعد بقى هو احنا هنقعد كل شويه نحسس على الناس، وعشان خاطر كل واحد عنده مرض نفسي هيطلعوا علينا؟ فلا، ده مرفوض. ما شفتش حد من الناس صحابي اتكلم عن ده. ما شفتش بيبقى ناس صحابنا بيبقوا قاعدين مع متحرشين، ولو المتحرشين بيتقمصوا ويزعلوا وبيعتبروها وصاية. فلو يا جماعة عايزين نتكلم عن المواقف ونزايد على بعض في الأخلاق، انتوا اللي هتزعلوا. يعني حقيقي انتوا اللي هتزعلوا. انا مش بزايد على حد ولا بقعد احاكم حد، وبسيب كل واحد، كل شخص يعمل اللي هو عايزه. ولا ومش بس كده كمان، ده انا يعني انا بدي كل المساحه يا جماعه. انا حتى لو اتشتمت او اتقل مني من شخص صاحبكم، ما براكم، ما انتوا مالكوش دعوه، اتعاملوا عادي وعيشوا. وبشوف ناس بيبقوا قاعدين وسط اصحابي في رومز سوشيال، الناس دي اذتني فعلا، وعادي، مش فارق معايا. مش بروح اقول لحد انت بتقعد مع مين وما بتقعدش مع مين. مزايده حتى عليا في الناس اللي انا عامله لها فولو. فلا، يعني كتير. انا مش بقعد اقول انت بتعمل فولو لمين ولا مش عامل فولو لمين واقعد احاكم الناس. ولا باقعد اقول للناس انت ازاي تقعد في social room مع مش عارف ايه، وازاي تعمل مش عارف ايه. انا ما باعملش كده. انا ما باعملش كده اطلاقا. فوالله زي ما انا متقبله كل الخرا، فلا، اللي مش عارف يتقبلني ينسحب من حياتي بهدوء. انا مش هستحمل كل مره اخد فيها موقف من اي شيء ان انا استحمل الضغط ده، واستحمل التهزيق ده، واستحمل المزايده دي. انا مش مضطره اصلا. يعني انا مش مضطره اطلاقا ان انا اعمل كده. مش كل مره لازم اقعد ابرر واقعد اقول والله اصل انا مش عارف ايه، ويجي اللي يقول لي اصل انا اتصدمت من موقفك، اصل انا مش عارف ايه. لا، انت مش من حقك اصلا. انا متقبلاك زي ما انت. ده انا بطلع اقول يا جماعه، لما تتبعت لي مسج: هو انت بتعرسي الكريم عشان مسلم اكتر من مسج؟ ده انا ما بفتحش رومز قد ضد الاسلامجيه اصلا. انتوا بتتكلموا في ايه يا جماعه؟ انتوا بتتكلموا في ايه؟ انا بدي مساحه لكل الناس في حياتي، كل الناس بلا استثناء. اصحابي اللادينيين عارفين ده كويس. انا بتشتم عشان خاطر انا ليا اصحاب قاعدين طول الليل بيسبوا في الله ورسوله. فمش معقول انا ابقى متقبلاكوا كلكم ومحدش عارف يتقبلني او يحترمني. انا مش هقبل بده. واللي مش عاجبه ده بشكل او باخر ينسحب من حياتي ويريحني ويرتاح. لكن مش هنقعد في الخرا ده كل مره. مش كل لما افتح روم ايا كانت ايه انا لازم اتحاسب عن كل حاجه في الروم. انا مش المدرسه ولا انا منقذه عشان خاطر بقى اقعد اطبطب على كل حد وارضي راي كل حد. لو مش عارفين تحترموني انسحبوا من حياتي. وده اقل حقوقي. ما بقاش انا متقبله الناس ومحد والناس اصلا هي فاشخين بعض وبيقعدوا يشتموا في بعض، وطول اليوم ببقى في مواقف دفاع مع اي جروب ابقى قاعده، او اي سوشيال روم ابقى قاعده، او اي حتى بابليك روم اطلع فيها، انا في موقف دفاع. انت ازاي قاعده مع الناس دي؟ طب انت ازاي قاعده مع الناس دي؟ طب انت ازاي عامله فولو لفلان؟ لأ، مش من حقكم بصراحة يعني. مش من حقكم بصراحة يعني. أنا مش فاهمة الاستحقاقية دي جايبينها منين؟ أنا مش بامارس ده عليكم. الأستاذة شاذة النهارده تطلع في روم
وتقعد تتكلم عني بشكل وسخ، لأ، ده مش مقبول. وما شُفتش حد من النسويات يا عيني اللي بيدعموا الستات اتكلم ولا قال لها عيب يا حبيبتي دي ست برضه. ليه؟ عشان هُم منافقين. فإن أنا أعادي النسويات ليه؟ هُم مين النسويات أصلًا دول؟ هُم مين النسويات؟ فلأ، أنا مش أفتح room أنتِ كده بتعادي الإسلاميين، أنتِ كده بتعادي اللادينيين. أنا مش فاهمة يعني هو أنا حُرة أكتب العنوان اللي أنا عايزاه وأتناقش في الموضوع اللي أنا عايزاه. ما يجيش واحد يقول لي أنتِ إزاي بتقعدي مع لا دينيين أو إزاي أنتِ بتفتحي rooms وبتدّي مساحة للا دينيين، والناحية التانية لا دينيين أنتِ بتعرسي عشان مسلمين. لأ خلاص أنتم اللي شايفين كده بقى. أنتم كل أصلًا أنا أي حاجة ب ب أي room بافتحها الموضوع بيتحول لدين ولا دين، فدي مشكلتكم بصراحة يا جماعة. أنتم اللي عايزين تمحوروا كل حاجة حوالين ده بس. يعني حتى موقفي من الازدراء أنا قُلته بشكل علني وبرضه اتشتمت من الإسلامجية. اللي عايز يا جماعة يزدري يروح يزدري بعيد عني enjoy. مش هاقعد أكمّم أفواه الناس وأكمّم مشاعرهم، وده موقفي واضح من زمان جدًا. ده أتشتم ويتزايد عليَّ في الدين، والناحية التانية يتزايد عليَّ في الأخلاق. أنتِ إزاي في room مع فلان، أنتِ إزاي عاملة follow لفلان، أنتِ بجد غريبة جدًا، أنتِ عاملة follow لأشكال بنت وسخة. بتتقال لي كده من كل الأطراف بصراحة يا جماعة. يعني عايزة أقول لكم إن أنتم كلّكم شايفين بعض ولاد وسخة، يعني ده دي المفاجأة بقى. وأنا الوحيدة اللي شايفاكم كلّكم بني آدمين عاديين يعني. فبجد، بجد أنا الضغط المسدجات اللي فوق ال100 مسدج اللي مبعوتة لي فيها مزايدة أخلاقية بشكل أو بآخر، أنا مش هاقبلها. واللي مش قادر يمسك نَفْسه إن هو يحترمني يتفضّل بعيد بقى، يenjoy برّه حياتي خالص. مش كل room هافتحها يتعمل لي 100 محاكمة تفتيش من كل الأطراف. كل room حرفيًا. اللي هو أنا بقيت أصلًا يعني بافكّر قبل ما أفتح الroom في اللي هيحصل بعد الroom. فخَرا يعني. خَرا إن أبقى فاتحة room فيها أي حد بيتكلّم ألاقي صحابي عمّالين يزايدوا عليّا ويقولوا لي أنتِ مش عارفة إيه، وأنتِ إزاي قاعدة مع ده. خَرا بجد يا جماعة خَرا ده شيء خَرا. يعني اكبروا. لو أنا باعمل مع حد كده أوكي، يطلع يقول لي أنتِ عملتِ معاه كده. فلأ، عيب يعني، عيب. أنا بالنسبة لي أستاذة شذا هي يعني مش عارفة بصراحة مش عايزة أقول مثلًا إن أستاذة شذا يعني أتكلّم عنها اللي هو زي بالوساخة اللي هي بتتكلّم عني بيها يعني، وما حدّش بيرُد. ما حدّش بيقول لها عيب يا حبيبتي اللي أنتِ بتقوليه ده. لأ يا أستاذة شاذة، إحنا فعلًا بيننا فروق كبيرة جدًا، كبيرة جدًا، جدًا. أنتِ شخصية سطحية جدًا وما عندكيش أصلًا نُص معلوماتِك الطبية غلط أساسًا. فمش هنجيب الممرضين جنب الدكاترة يعني. حضرتِك أنا دكتورة. فمش هنقعد ودكتورة اللي هو معايا شهادة صيدلانية وباشتغل وب وب و و و واللي هو موجود يعني عارفة إيه، اللي هو باشتغل المهنة نفسها. لمّا تطلع أستاذة شاذة في room تقول غسالة موتى ومتخيلة إنها حقارة وشتيمة. يعني هي لو تعرف حتى إن هو إنسانيًا دي حاجة كويسة جدًا. فلأ دي عندها ده تخلُّف يعني، دي عندها تخلُّف. إن هي تعتبر إن أنا باشارك في تغسيل ناس ماتت. لأ دي عندها مشاكل. لو شايفة إن ده فروق اجتماعية يا فندم أنا يعني بما إني غسالة موتى وهي شايفة غسالة موتى وفعلًا في فروق ثقافية طبعًا بإنها معتبرة المغسل وإنها معتبرة المغسل غسالة موتى، بتقول عليه غسالة موتى. يعني حتى البديهيات كده الحاجات البدائية مش عارفاها. فأحب أقول لِك إن المتطوعين أصلًا في الجمعية اللي أنا فيها بتاعة المغسلات كلّهم، حتى المُعلِّمة وكل الناس اللي بتشارك في الغُسل أو بتنزل كمساعدة، تلات أرباعهم يا فندم
في مكانة اجتماعية وعلمية ومادية حضرتِك أقل بكتير منهم. وتقعد بين كل كلمة وكلمة، هو مش طبقية والله، بس أصل في فروق، أصل هو مش عارف إيه، أصل هو مش طبقية. خلاص أنا هارُد هي مش عنصرية والله، أنتِ من اليمن يا شاذة. sorry دي مش عنصرية والله، بس أنتِ يعني من اليمن. صباح الفل يعني، إحنا هنقارن إيه بإيه؟ ف فلأ، لو أنتِ عايزة طول الوقت تطلعي في rooms تشتميني وتحطّيني في مقارنة معاكِ، هتبقي أنتِ اللي خسرانة فيها، وبعيد، حتى أخلاقيًا أنتِ بعيدة عني بكتير، إنسانيًا أنتِ بعيدة عني بكتير، بكتير، لإن أنا طول الوقت واقفة باخد شتايم من كل الاتجاهات، ومن كل الناس ومن كل الأطراف، وفي الآخر برضه أنا ثابتة على موقفي، مش باروح أتقمص وأروح أفتح رومات أعمل فيها بكائيات ولطميات وأكدب عشان خاطر أنتقم انتقام شخصي، عشان خاطر اتطردت من مكان، فباعتبر ده إن هو مش عارف إيه. أي موقف اسمي بيُذكر فيه شاذ لازم تنُط، حاطّاني في دماغِك ليه؟ أنا أصلًا ما باتكلمش عنِّك، يعني أنا أساسًا موضوعِك ده مقفول بالنسبة لي من زمان، يعني صدقيني أنتِ أقل بكتير بإن أنا أي room اسمِك يُذكر فيها إن أنا أتكلم عنِّك، لكن أقفي بقى عند حدِّك يا حبيبتي، أقفي، ما تفتكريش إن اللي أنتِ بتعمليه ده شيء شيك، لأ هو بيبيّن أنتِ إيه. فيعني أنا مش هاقول يا شذا، مش هاقول أنا ليه باقول أنتِ كذابة، مش هاقول أنتِ عملتِ إيه، مش هاقول يعني مش هافتح ملفات عشان أثبت إنِّك كذابة، لسبب صغير جدًا، إن الناس اللي أنتِ شهّرتِ بيهم وكذبتِ هم اللي طلبوا منّي ده، إحنا مش هنرُد ومش هنفضح واحدة، الموضوع كان منتهي، وأنا بصراحة كنت متّفقة مع الرأي ده. وأنتِ عارفة كويس، أنتِ عارفة كويس أوي إن لو أي حد فتح بُقُّه من الناس اللي أنتِ بتطلعي تصيحي وتعملي لطميات وتكذبي، أنتِ أصلًا هتختفي من clubhouse. جو بقى أخُش رومات وأفضل قاعدة فوق عشان ألِم لي كام followers وأقوم ماشية، لأ، روحي اتعالجي، براية، الأمراض النفسية دي مش عليّا، يعني أنا مقدّرة إن لازم علاج، بس مش عليّا، وأنا آسفة إن أنا طوّلت، تمام؟ آمم، أنا باحترم جدًا الناس اللي بتخاف عليّا، واللي بتقول لي رأيها بدون وصاية، مش الناس اللي بتقعد تحاول تسفّه وتقلل منّي، وبتعتبرني لازم أبقى في صف معيّن، الناس دي بتبقى واضحة جدًا، الناس دي حُبّها ليّا بيبقى باين جدًا، أنا مش غبية، و وكلّكم عارفين ده كويس، أو معظم من صحابي، أنا مش شخص غبي خالص، وخصوصًا اجتماعيًا يعني. أنا بافهم الناس كويس، وبافهم الناس كويس عشان أنا باعرف كل الناس، وباحاول أتقبّل كل الناس. أنا عارفة إن الموضوع صعب طبعًا إن أنتم تتقبّلوا كل الناس. أنا أنت كريم جاي نقفل حاسس إن الroom طوّلت، بس معلش نقفل ونفتح أنا روم حتى ندردش في أي حاجة. لأ ماشي، بس أنا هاخلّص بس والله النقطة دي، لإن أنا فعلًا النهارده طيب اتشدِّت بس جدًا علشان من الضغط اللي معمول عليّا. بس عشان يعني إحنا الموضوع برّه على فكرة إحنا مش أيوه بس بنتكلّم عن نون، موضوعك خالص يا ما كريم. أنا عارف، ما أنا عارف والله، بس نون يعني عشان هنستقبل بقى مداخلات وناس تتكلم وبتاع يعني. أنا مش لا، لأ، خلّينا نقفل، أنا مش مطلّعة حد والله، أنا مش مطلّعة حد، بس معلش أخلّص الكلام لإن أنا فعلًا متضايقة. خلصتِ ونقفل الروم، بعد كده أنا لو عايزة نفتح روم ندردش بقى في المواضيع المهمة، ويعني يكفي، أنا شايف إن يكفي إن الروم اللي أنا طالع باتكلم فيها وبيقول لك إقصاء اجتماعي كان فيها 300 واحد و350 واحد، والروم بتاعتهم كان فيها 60 والّا 70 واحد. فيكفي القصة واضحة للناس، وأنا وضّحت للناس، وعلى فكرة أي حد والله مختلف معايا وشايف إن أنا غلطان على دماغي، أنا يا عم ممكن أكون غلطان، بس القصة مش قصة إن أنا غلطان والّا مش غلطان، القصة إن ده محاولة تشهير وابتزاز بس. إيه اللي يطلّع تسجيلات زي كده؟ تسجيلات فيها شتايم للبنت زي كده، إيه اللي يخلّيك تطلّعها؟ تعالَ يا عم أحِل واعتذر للبنت واشيلها فوق دماغي وخلاص خلصت، إيه اللي بيحصل ده كلّه؟ بس، فإحنا يا إخواني في الطريق المفيد والكلام المفيد، اللي بيدوّر على أي حاجة، أي تسجيل فيه شتيمة يقعد يغني عليه، يغني براحته، بس ما ياما هيلاقي ده شتايم كتير وهيلاقي حاجات يعني ما فيها كلام إحنا ما بنحبوش كتير، يعني أنت هل الكلام ده أنا حابّه؟ أنا مش حابّه،
زي ما الشتيمة اللي اتوجهت لي أنا مش حاببها، فخلاص. في كلام من ده كتير، اللي عايز يقعد يعيش فيه يعيش فيه، اللي عايز يقعد يعيده كل يوم يعيده كل يوم، وإحنا عندنا حاجات مهمة عايزين نقولها، اللي حابب يسمع ده يسمع ده. فيا ريت تمام. خلّصتِ يا نونو. أنا حتى لمّا لقيت إن في حاجات معيّنة خرجت، أنا كان ممكن أقعد على فكرة يعني أنا مش عايز أخُش في الموضوع، بس يعني أنا أسيء ليّا أصلًا، لكن أنا دايمًا بافصل ما بين الحاجات وما باحبش أوجه إساءة لأي حد بأي شكل من الأشكال. المهم أنتِ خلّصي وأنا هاخرج. أنا تمام، أنا دقيقتين أصلًا وهاخلّص يا كريم، بس أنا فعلًا عشان متضايقة يعني، فأنا دقيقتين وخلاص هاخلّص. ما علينا. أنا ممكن مثلًا أقول لكم حاجات من صحابي اللي هم قرروا يقولوا لي إحنا اتصدمنا فيكِ، بلاش يا والكلام ده نونو، عندنا لأ ليه؟ ليه؟ بلاش يا نونو لو بلاش سمحتِ. بلاش ليه والله، ما هو مش الناس لازم تبان يعني، هو نونو مش أنتِ الناس عارفة إن بتبان في على عيل حقيقتها. زبالة تحت بيسجل آه، آه. الروم، بلاش. لا، لأ، أنا ما لا يا ستي ما الroom تتسجل، ما أنا خلاص يعني أنا مالي، أنا باتكلم في نقطة تانية معلش يا جيهان يعني. هو أنا لازم أمشي على مسطرة كل واحد؟ لأ اللي بالعكس، مش عارف بس يحترمني مش لازم يغور في تقولي إيه الback channel. اللي مش عارف يحترمني يغور في 60 داهية. موضوع بسيط جدًا يا جماعة، يغور في 60 داهية من كل الأطراف، مش هاقعد أعيد في نفس الكلام، مش كل room أفتحها أبقى شايلة هَمّها، مش مجرد بس ما كنت باقول، يعني مش مجرد ما رُحت قُلت لكريم افتح room، وكان في الأول كنا بنتكلم أصلًا في موضوع الاعتذار، وبعد ما لقى الroom دي اللي اتفتحت عليه اللي كانت مفتوحة، بعد ما لقاها الroom بتاعة النسويات اللي بسم الله ما شاء الله بيحبوا الحاجات دي أوي، الroom بتاعة النسويات لمّا اتفتحت، وكنا أصلًا أنا وهو بنتكلم، يعني أنا أصلًا كنت باقنعه وكنا قاعدين بنتكلم في موضوع اعتذار أساسًا، وإن موضوع سوء تفاهم وده لازم يتم، وهو حتى كان بيقول خلاص ماشي، بس أنا مش عايز، يعني مش عايز أعتذر عشان خاطر يبقى اسمي خايف من الإرهاب اللي هم عملوه لي، لسه أصلًا يعني يا دوب بنتكلم في إنه لأ، ما مش هتفرق ونفتح ومش عارف إيه وتقول وتتكلم ويبقى في اعتذار قدّام الناس كلّها، وهو ما كانش عنده مشكلة خالص، ويلاقي الroom اتفتحت عليه، خلاص تمام يا جماعة، أنا موقفي كده خلاص، أنا مش عارفة أقول حاجة يعني. أنا كان بالنسبة لي عايزة أصلح بشكل أو آخر يعني. ده كل الموضوع باختصار. أنا النهارده في أصدقاء أنا already خسرتهم فعلًا، وكانوا ناس غاليين عليّا جدًا بشكل أو بآخر، و وهُم بالنسبة لي انتهوا، حتى لو هُم راجعوا نفسهم ولقوا نفسهم غلطانين، الموضوع منتهي بالنسبة لي. آآ ف فلأ، لو كل room هافتحها هتخسرني ناس، أنا ما عنديش مشكلة إطلاقًا. اللي هيتقبّلني زي ما أنا، بآرائي، باعتقاداتي، بهبدي حتى لو أنت شايفني باهبد، اللي مش هيعرف يتقبّلني زي ما أنا باتقبّل الخرا زي ما هو، فيخرج من حياتي، يغور في 60 داهية، لإن أنا يعني عادي، أنتم يا جماعة ما حدش يفتكر بس إن لمّا أنا أقول رأي مثلًا مخالف ليه فده معناه إن هو رأيه جامد فشخ، لأ هو عادي، إحنا كلّنا متربيين في نفس الخرّارة، يعني كلّنا طالعين من نفس المجتمع يعني. فما فيش حد ليه أفضلية على حد، ولا حد فكره أحسن من حد، مش كل واحد قرا له كتابين فاكر نفسه إن هو كده بقى جامد، لأ هو لو هو مش عارف يتعامل بإنسانية مع الناس ويتقبّل وينضج ويفهم إنه مش لازم أبقى زيه من كل التوجهات بقى، أنا مش لازم أبقى زيك، لمّا تكبروا وتبقوا فاهمين ده، مش هتقعدوا تحاكموني كل room بافتحها. والنهارده أنا في 2، 3 أنا فعلًا، فعلًا زادوا عندي جدًا، لإن حتى لمّا حبّوا ينتقدوا كانوا عشاني أنا، مش عشان خاطر مزايدة أخلاقية. فاللي عايز بقى يزايد مزايدة أخلاقية أو مزايدة دينية، يعني يعمل لي unfollow يا جماعة، يعني ما يكلمنيش تاني والله، عشان أنا تعبت من شرح نفسي بجد كل مرّة، يعني الموضوع مُرهق، مش لازم أقعد أرُد والله فعلًا أنا الback channel عندي من كل التوجهات شتايم. أنا شخص صريح، أنا مش بوشين، أنا مشاعري باينة عليَّ،
أنا بادّي فرص، أنا فعلًا بادّي فرص للناس إن أنا أسمعهم، بادّي فرص للناس إن أنا أفهمهم، بابقى عارفة إن أنا بيبقى عندي فضول أصلًا إني أبقى أعرف شخصيات الناس اللي حواليّا، ده يعني عندي شغف أساسًا بإني أتعامل مع البشر، وإني أفهمهم، وإني أفهم هُم ليه بيعملوا كده، وهُم ليه تصرفاتهم كده، و وعشان إحنا ناس بتتغيّر، وعشان إحنا ناس أفكارنا بتتغيّر، ومواقفنا بتتغيّر، أنا متصالحة مع ده، فأتمنى الناس كمان تبقى متصالحة مع ده. لمّا يبقى ناس صحابي بييجوا يشكّكوا فيّا دينيًا أو أخلاقيًا، لأ، أنا النهارده فعلًا اتأذيت نفسيًا جدًا، عشان عملت حاجة أنا عايزاها أو أنا شايفاها، كان too much بصراحة. أنا باتشتم من الإسلامجية، أنا بيتفتح عليّا حرفيًا رومات في الأسبوع قد كده، بتتعمل عليّا رومات بشتايم وسخة، بيُخاض في عرضي وعرض أهلي، باتهدد، ضغط من كل ناحية، عشان خاطر بافتح أي room، عشان خاطر مش ماشية على مسطرة أي حد، والناحية التانية مزايدة أخلاقية رهيبة. هو أنتِ إزاي ممكن توافقي على حاجة زي كده؟ إزاي تسيبي ده يتكلم؟ إزاي تعملي follow لده؟ أنتِ ده شخص مش عارف إيه. فلأ، ده ضغط this is too much فعلًا، ضغط رهيب يعني. مش أقعد في كل room أدخلها، أقعد أبرر وأتناقش وأقول وأصل مش عارف إيه، أصل طب أنتِ اللي بتقعدي عليه ده سبّاب للرسول، المفروض الموضوع منتهي، لأ معلش أصل أنا بالنسبة لي هو حُر بس طول ما هو قاعد معايا بيحترمني، العلاقات الإنسانية أهم، بلاش نتعامل مع بعض بالideology، نتخانق مع بعض فكريًا عادي، وبعد ما نخلّص الخناقة نرجع حبايب وصحاب. لكن الموضوع بيبقى تطاول واستحقاقية ومزايدة وقلة أدب، لأ، والله اللي عنده انحياز يعترف بإن هو عنده انحياز وما يدّعيش علينا إن هو شخص متّسق يعني مع نَفْسه ومتصالح يعني، قُل يا فندم إن أنت عندك انحياز، ما صباح الفل يعني، ما تجيش بقى تعمل عليّا إن أنت راجل جميل وcute وإن أنت راجل مختلف يعني. فأنا آسفة إن أنا طوّلت، بس حقيقي أنا الroom بتاعة النهارده من المسدجات اللي جات لي والناس اللي خسرتها أذتني نفسيًا جدًا، لإن كل room بيحصل نفس الموضوع، و وتعبت من التبرير ومحاولة إن أنا مش لازم يبقى موقفي واحد، يعني مش لازم يبقى موقفي أو تصرُّفي بناءً على موقفي زي تصرُّف حد تاني. أنتم ما فرقتوش حاجة يا جماعة عن الإسلامجية اللي شايفين إن أنا ما دام سايبة ليّا أصحاب مُزدرين يبقى ده كده موقف سلبي وأنتِ مش زعلانة، لازم أتصرّف بموقف معيّن وأقعد أهاجم وأشتم، فأنتم ما فرقتوش عنهم حاجة، حقيقي والله من وجودي على Clubhouse أنا أكتر حاجة استفدتها إن يا جماعة ما فيش فرق ما بين المسلم واللا ديني، حقيقي ما فيش أي فرق يعني كلّهم نفس الشخصية. بس كل واحد بس ماشي في اتجاه مختلف، لكن حقيقي ما فيش أي فرق بينكم، يعني دي المفاجأة يعني. ف وعلى فكرة يعني والله أنا ابتديت أحس كمان إن الهبل اللي بيحصل بينكم ده أنتم بجد تستاهلوا بعض يعني، يعني أنتم بصراحة يعني آآ شايفين كل واحد شايف التاني بنفس الطريقة بالضبط، بس على الوجه الآخر يعني. كل واحد شايف التاني بتعالي و وشايف التاني إن هو ده متخلِّف، وشايف التاني إن هو ما يعرفش حاجة، ف أنتم الاتنين يعني بت يعني إيه، بتحاربوا بنفس الطريقة عشان أفكار مختلفة، فأنتم ما فرقتوش حاجة عن بعض بصراحة. آآ أنا يعني كان نِفْسي بصراحة ما أقولش كل الكلام ده، وكان نِفْسي النهارده ما أتأذيش نفسيًا كده. وكان نفسي ما اقعدش أبرر نفسي كده، ولأ مش بس بقى يعني أنا عايزة أقول لكم المسدجات كمان مش متوقفة على فرديات، لأ ده في مسدجات اللي هي groups بتتعمل بيبقى بقى يعني إيه، موضوع جماعي يعني، يعني اللي هو بيدخّلوني في group في المسدجات عشان يبقى التهزيق جماعي،
فلأ، يعني مش كده بصراحة يعني. ما بقاش يعني ما بقاش أنا باحاول أبقى متّسقة مع نَفْسي بقدر المستطاع، وباحاول إني أقول يا جماعة إن إحنا مش مجرّد ideology، وإن إحنا بنتعامل مع بعض كبشر وبنخطئ بنغلط وبنُقع وبنحاول ندّي فرص تانية وحتى أنا يعني أنا عاملة follow لناس خطابهم في الأول على clubhouse كنت عاملة لهم بلوكات، وفكّيت البلوكات، ولمّا عرفت إن خطابهم بقى مختلف، وعملت لهم follow لمّا سمعتهم بنَفْسي، وstill أنا وهُم مختلفين، بس إحنا بنتغيّر. ف يعني أنا بصراحة مش عارفة أقول حاجة، بس لو هنقعد بقى نزايد على بعض على المزايدة في الأخلاقية والدينية، إحنا كُلّنا هنزعل، والله ما في حد هيسلم يعني. أنا اتشتمت في وسط صحابي وما عملوش حاجة، ما كانش ليهم أي رَد فعل، كان رَد فعلهم خَوَل، ما كانش ليهم أي رَد فعل إطلاقًا، عملوا نَفْسهم عُبط، وأنا ما رُحتش زايدت عليهم ولا زايدت على حُبّهم ليّا، وبل بالعكس، لمّا بيحصل الموقف بالعكس وييجوا هُم يتشتموا قُدّامي، ولو ما خدتش موقف معيّن اللي هو ضد الشخص اللي شتمهم، بيتعمل لي محاكمة برضه. فتمام يعني. أنتم بس مش عارفين تفرّقوا ما بين إن إحنا بنطلع نفتح رومات عشان ندِب في بعض فكريًا ونقعد نتناقش ومش عارف إيه، وما بين إن إحنا نعرف إزاي نتعامل مع بعض كبني آدمين يعني. أنا آسفة إن أنا طوّلت وآسفة إن أنا كنت حادة، وباعتذر تاني لشَدى، أنا كل الدعم ليكِ يا شَدى. بجد أنا وأنا النهارده قُلتها لِك يعني، أنا النهارده قُلتها لِك وموقفي واضح من الأول يعني. أنا آسفة جدًا على أي أذى أنتِ اتعرّضتِ ليه من كل الأطراف، حتى الناس اللي حاولت تزايد وتستغل ده، حتى الإخوة النسويات الجامدين فشخ، اللي برضه عندهم نفس الاستحقاقية ونفس الوصاية ونفس الفشخان. هي والله ما في فعلًا فرق يعني بين كل الاتجاهات على clubhouse. نادرًا جدًا أشوف ناس متّسقة مع آرائها ومع أفكارها وبتحترم الناس كلّها، دول قليلين جدًا فعلًا. فأنا دعم شادة ده أنا فعلًا بادعمِك وأنتِ عارفة كده. وبالمناسبة أنتِ رُحتِ قُلتِ في الroom بتاعتِك إن أنتِ قُلتِ لي ما تفتحيش room، الكلام ده مش حقيقي، عشان بس الناس اللي راحت وسمعت ده. اللي حصل بالضبط قالت لي أنا متفهمة أنتِ حقِك تفتحي room لو عايزة تعرضي وجهة النظر الأخرى، ده حقِك، بس أنا هافتح room لوحدي أقول ده، عشان أنا مش هاطلع على البانل مع كريم. طب تعالي private room وكريم عايز يكلمِك ومش عارف إيه، لأ، كانت رافضة تمامًا. فإنها تطلع تقول أنا ما قُلت لها ما تفتحيش، لأ، الكلام ده كدب، ممكن تكون هي فهمِت غلط يعني. ف شكرًا ليكم وشكرًا لكل المسدجات الحلوة اللي جات لي بصراحة يعني. آآ وما حدش هيفهم ده غير الناس اللي دايمًا قاعدة في النُص، يعني ما بتحبش تاخد جانب انحيازي معيّن عشان خاطر أنا هاقفل الroom في خلال 3 ثواني. أوكي، ممكن آآ نفتح روم تانية بعديها يا أخوانا دردشة عامة بقى إن شاء الله. ممكن أنا بس تعبانة شوية يا كريم والله ماشي، مش نريّح 10 دقايق يعني فاصلة على الباكيت channel ممكن كده أنا تمام يعني هاحاول. أوكي، أوكي. أوكي، ماشي. اقفل الroom هاقفل الroom في 3